السلام عليكم خوتنا المشاهدين. غندير معكم هذا الفيديو هذا مستعجل. في الحقيقة ملي شفنا هاد الفيديوهات هادو اللي منطلقين على يونس مربوحه بانه كانت مديوره لواحد المؤامرة خطيرة خطيرة جدا ديال انهم يصيفطوه للحبس. شوفوا الحقد فين كيوصل بهاد الناس هادو. في الحقيقة واحد الحاجة اللي صادمه بزاف. كيف ما شفنا البارح واحد ال live طلعوا فيه واحد الشهود بانهم كانوا دايرين واحد المؤامرة على يونس مربوحه باش يديروا ليه الغبرة في الطوموبيل ديالو، ومشاو كراو السيد اللي خدام عنده. حنا كنعرفوا الناس اللي خدامين مع يونس مربوحه، كاينين واحد الزوج اللي هما قرابين من يونس واللي تعطاتهم 4 المليون باش يحطوا ليه داك الشيء الممنوعات في الطوموبيل، ولكن الحمد لله الطعام ديالهم ما غدرهمش هاد المرة. وداك الولد اللي خدام عند يونس مربوحه رفض رفضا تاما وما بغاش يدير ليه الممنوعات في الطوموبيل. وهاد السيد هذا اللي باغي يدير ليه هاد المؤامرة ويغرقو تغريقه خايبة، مشى شاف دوك جوج اللي كيكرهوا يونس ودائما كيطلعوا ضده من الدوار. احنا كنعرفوا شي ناس كيكونوا ناجحين في حياتهم ولا كيكونوا برزقهم، كينوضوا غير صحاب الدوار والمجتمع اللي قريب ليهم كيكرههم. حتى هما دوك الزوج ما مطلقهم ما مزوج بيهم، حتى هما كيكرهوا داك السيد واحد الكره اعمى. وكانوا بغاو هما يتكفلوا زعما، وهما اللي قلبوا ليه على السيد اللي غادي يدير ليه هاد الممنوعات في الطوموبيل. ولكن هاد السيد اللي بغى يعطيهم ما طاقش فيهم، لانهم هما معادين مع يونس مربوحه. داكشي علاش قال الا عطيتهم، الا مشاو جابوا لي شي واحد غيكون ماشي ثقة ولا ما غاديش يحط لي داكشي في البلاصة المناسبة، ما طاقش فيه. ولكن هاد السيد كنشكروه اللي طلع في ال live وقال هاد الحقيقة هادي، وكيأكد بانه قادر يشهد ويقول شكون اللي كان غيدير ليه هاد الشيء، وغادي يشهد بانه كان عارف هاد الشيء. هاد السيد هذا شجاع وكان كنحيوه من هنا، لانه في الحقيقة احسن حاجة دارها انه طلع وصفر الرقبة ديالو وقال الحقيقة، ومنها حتى الاخ يونس ينتبه ويعرف راسو مع من ويعرف راسو اش يدخل لدارو. في الحقيقة فاش شفنا ديك البنت فاش بانت مع يونس مربوحه، شفنا المتابعين شحال كيحضروه وكيقولوا ليه ما تطيقش ما تطيقش ما تطيقش، وخصوصا انهم ناس كانوا خدامين معاهم وكانوا مدخلينهم وطلعوا شهدوا زور غير باش يشدوا الفلوس. لا حول ولا قوة الا بالله. هاد السيد هذا تعادى مع هاد الزوجة ديالو ودازت العداوة والقضية في المحكمة، ومازالين هاد الناس ما نساوش ومازال دايرينهم في بالهم عفوا. الله كما تنقولوا الله يحد الباس. وهاد السيد هذا اللي ناض فجر هاد الحقيقة وما بقاش ساترها، لانه تيقول لك الساكت على الحق شيطان اخرس، انه ناض وقال الحقيقة. شكرا ليه بزاف. ومنها الاخ يونس يعرف مع من يتعامل ويعرف مع من يهضر ويعرف شكون اللي دخل دارو وشكون اللي غادي يصور معاه. لا حول ولا قوة الا بالله. عارفين حنا داك الدوار ما في حالو، مشو مساكن فقراء، الواحد راه ما تعطيش غير 4 المليون، راه تعطي غير شي مبلغ بسيط. ولا كان كيكره هاد السيد يديرها، يحط ليه هاد الشيء ويغرقو. راه غير ربي حفظ هاد السيد هذا لانه ما دارش ليه هاد الشيء، وها هو طلع الشاهد الرئيسي باش يشهد معاه. هنا الواحد غادي يولي خايف على راسو، راه عارفين راه ممنوعات وفي الطوموبيل ديالك ويعلموا به يقولوا ليه سيروا شوفوا راه عند السيد، راه واحد الكارثة عظمى. الله ينجي اي واحد والله يبعد البلاء على اي واحد. والى اللقاء في حلقة اخرى ان شاء الله.